والعباس هاي المناشده توصلها، ما تقطع منها حرف واحد. اني الزعيم، اني الزوراء، هاي رسالتي الايوب. اني الزوراء، انا 14 كاس، انا 15 دوري، انا اكبر قاعدة جماهيرية بالعراق، اني الفلوس، اني ارض الجمهور، انا عندي ملعب تحلم به كل الاندية. المشكلة مو باللواعيب بس، احنا راس الهرم مالتنا تعبان. الغنم هي الامثال تضرب ولا تقاس. الغنم اذا ما له راعي يسرح، احنا ما لنا راعي. الزوراء يفتقد له راعي. بس اوقف، بس اوقف، بس اوقف موري. الزوراء يفتقد الى قائد. ايوب، انت دمرتني. ايوب، ارحل بالصمت واحفظ تاريخك. الرحمن الرحيم. نقدم بكل الاحترام لايوب، يطلع ما يفيدنا، دمرنا. يعني انت شوطين ما وقفت على الخط ولا وجهت التوجيه. خليل العيبي ما ادري، هذا ما ادري منين جاينا، باسم العيبي ما اعرف، ما يعرف بالرياضة كل شيء. ايوب نترجاك، احنا فرق احترامنا لها الحدود، نفط البصرة اللي جو تعادلوا ويانا على ملعبنا. يعني بشرفك، اسم الزوراء وين راح؟ اسم الزوراء احمد راضي، ليث حسين، نعيم صدام، كريم صدام، عباس رحيم الله يرحمه، حسام فوزي الباشا. يعني ذول والله جريمة يجيبهم يلعب بالزوراء، كل واحد عقده 300 مليون و400 مليون، وابو الحدود راتبه 500 الف بالشهر. قدم لعب كره صحيحه احسن من يمنا، واللي فكرة صحيح. احنا يعطي 30، العفو، 300 مليون على عباس يرجع. احترامنا الى على عباس يرجع للجمهور، يقول لهم سكتوا. احنا من حقنا، احنا دمنا وارواحنا واهلنا الزوراء، احنا نتمنى حتى نموت في ملعب الزوراء. ايوب ادوشه يطلع بس باسرع وقت، اذا باستقاله. واحنا ما تجاوزنا اليوم عليه، وكل من قال لك جمهور الزوراء تجاوز، ما حد تجاوز. احنا اسم الزوراء يريد هذا الشعار. احنا هاي الجمهور اللي جاي، انا اللي جاي من الزعفرانيه وجسر دياله وبغداد الجديدة ومدينة الصدر وكل مناطق بغداد، وحتى محافظة دياله، ولا صاحبي اجى من محافظة دياله الكريمة. يعني غير تريد تقدم كره صحيحه، ماكو كره صحيحه. يعني كره صحيحه للزوراء ماكو. يعني يلعب ثلاثة، تلعب ضد من؟ ضد البرازيل لو ضد الهلال السعودي، ما اعرف. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. من خلال هاي الوقفة نحب نقدم رسائل حب وشكر وتقدير للكادر الفني بقيادة الكابتن أيوب. كابتن أيوب، احنا جمهور الزوراء جمهور مثقف وواعي، وكنا الدارس والمتخرج وكل أصناف المجتمع بالجمهور. نقدم لك من هذا المنبر 17 جولة الفترة اللي جيت بيها الموسم السابق، مشكور ورحم الله والديك كابتن. 17 لعبة، احنا ما عندنا لعبة قايلين يابا اليوم شاهدنا لنا جملة تكتيكية، لعبة اليوم قومنا جزاء وقومنا كرة ساقطة، ما عندنا بينية. كابتن ايوب والمحنك باسم العيبي، ترى الفلسفة الزايدة والله على برشلونة والسيتي ما لايقة، مو تجي تطبقها على لاعب عراقي. ثاني شغله، رسالة لابناء النادي، ابناء النادي يعني انتم لولا هذا الجمهور ماكو كل قيمة لكم وتاريخكم. ها هذا الوضع عاجبكم؟ عاجبكم هذا الوضع؟ ابناء النادي ليث حسين وغيرك، عاجبكم هذا الوضع؟ كابتن كريم صدام، لايقت لك القعدة بالمقصوره؟ انت رئيس لجنة فنية للتعاقدات، اربع محترفين بشهرين استغنينا عنهم، وين العمل الفني؟ اثنين هي من راس الهرم، هي الادارة تعبانة. ايوب، شو اسمه، كابتن فلاح يومي هاي كل سنة يجينا نفس الشيء، اللاعبين، مدرب شو اسمه شخصيته ضعيفة، نفس ذيك السنة وهاي السنة هم نفس الشيء، مدرب لا يحل ولا ينش. هاي كل سنة احنا متعودين عليها. شنو راح تجي بعد جولة جولتين الفريق راح ينتهي، راح يتعب، يبدلون المدرب، ونفس ذيك السنة راح يجيب لك مدرب ثاني ويقول لك انا انتظر على السنة الجاية. كافي، كابتن ايوب اطلع، واول شيء والاهم لازم يطلع، لازم يطلع هو فلاح، فلاح حسن لازم يطلع. فلاح، نجوم النادي وين رحتوا؟ عند هذا الجمهور يتمنى اي نادي عنده هذا الجمهور، وبالاخير نجي وتعادل، وقبلها تعادل، وقبلها تعادل. لي وين نبقى هيك؟ لي وين؟ لعب ماكو، هو لعب ماكو. لي وين نلعب؟ على عباس ينتظر طوبة، شو وقت تجي؟ يا الله تي طوبة هي تجي. كابتن، اول شيء السلام عليكم. احنا نادي الزوراء اكبر قاعدة جماهيرية بالعراق. احنا بعد ما تفيدنا مدرب محلي، احنا لازم نطور نفسنا وناخذ مدرب اجنبي، ما يفيدنا بعد اي مدرب محلي، وشكرا. طبعا اليوم ايش نحكي عن مباراة زوراء اليوم؟ يعني فريق متهالك يعني من الدفاع. يعني الى متى يعني زوراء بتاريخه بعراقته يلعب خمسة الى ستة مدافعين؟ اليوم يعني ماكو اسم زوراء، واللي قاد اليوم اللعبة تقول له مدرب يقول غلطان. الجمهور اللي مشى اللعب اليوم. بضغط من الجمهور. واذا تقول لي على الجزاء، الجزاء مجاملة من الحكم حتى يرضي جمهور الزوراء. فايوب كافي عاد، انت رجال انسان كبير ومحترم، كافي لهنا اللي انت وصلت هنا، بعد ما تقدر تقدم، خلاص الجمهور بعد ما يريدك، الجمهور خلاص. رسالتي اقول لهم الجمهور الجوية والشرطه، بالعافية عليكم الدوري، خلاص بالعافية عليهم الدوري. ايوب ايوب ايوب، شو تريد؟ روح منه، اطلع من عنده، انت مو مدرب، اطلع. عمي عمي، انا زورائي. هلا هاي مو جزاء، هاي مو جزاء، بس خافوا من الجمهور. حكام، حكام تخاف من الجمهور، حكام تخاف من الجمهور. احنا زوراء، لا متى نبقى نخاف من هذا هاي الانديه؟ عم هذا الحدود ترى، واحنا الزوراء، احنا الزوراء جمهور الحدود.